السلام عليكم ورحمة الله. إزاي نعرف إن الأنسولين أصبح تالف؟ وهل من الآمن استخدام الأنسولين منتهي الصلاحية؟ وهل لا يزال بإمكانك استخدام الأنسولين بعد تاريخ انتهاء الصلاحية؟ وماذا يحدث إذا تم استخدام الأنسولين منتهي الصلاحية؟ ومتى يفسد الأنسولين قبل انتهاء صلاحيته؟ وكيف يمكنك معرفة ما إذا كان الأنسولين تالفاً؟ ومتى يجب التخلص من القلم أو خرطوشة الأنسولين المفتوحة؟ وكيفية تخزين الأنسولين؟ كل دي الأسئلة أكيد دارت في ذهن معظمنا وتنتظر الإجابة. لو عايز تعرف كمل معانا للآخر، بس قبل ده كله ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان تتابعوا معانا كل جديد. يلا بينا. هل لا يزال بإمكانك استخدام الأنسولين بعد تاريخ انتهاء الصلاحية؟ لا ينصح مطلقا باستخدام الأنسولين منتهي الصلاحية، ويجب ألا يتم ذلك إلا إذا لم يكن هناك خيار آخر. تتدهور فعالية الأنسولين بمرور الوقت، ومن المستحيل التنبؤ بمدى فعالية الأنسولين منتهي الصلاحية أو ما إذا كان سيؤدي مفعوله أم لا. لكن الأنسولين على غير المعتاد له تاريخان لانتهاء الصلاحية. الأول هو تاريخ انتهاء الصلاحية إذا لم يتم فتح الأنسولين وتخزينه في درجة الحرارة المناسبة. الثاني هو تاريخ انتهاء الصلاحية الذي تقترحه الشركة المصنعة لاستخدام الأنسولين بعد الفتح والاحتفاظ به في درجة الحرارة المناسبة. تأكد من التحقق من كلا التاريخين حتى تعرف ما إذا كان الأنسولين الخاص بك لا يزال آمنا للاستخدام أم لا. ماذا يحدث إذا تم استخدام الأنسولين منتهي الصلاحية؟ عندما لا يعمل الأنسولين بشكل صحيح، فإنه يشبه ما يحدث عند التشخيص الأولي لمرضى السكر، عندما لا ينتج البنكرياس أنسولينا مناسبا لاحتياجات جسمك. تبدأ نسبة السكر في الدم في الارتفاع، ويمكن أن ترتفع بسرعة كبيرة. عندما تلاحظ ارتفاع نسبة السكر في الدم مع استبعاد الأسباب الأخرى مثل المرض والتغييرات في النظام الغذائي أو ممارسة الرياضة أو الأدوية الجديدة، ابدأ في الشك في أن الأنسولين الخاص بك قد تلف. عندما تقوم بالتبديل إلى خرطوشة أو قلم جديد وتعود نسبة السكر في الدم إلى وضعها الطبيعي، تكون قد تحققت من تلف الأنسولين قبل الاستبدال. من المهم ملاحظة أن الأنسولين يمكن أن يفسد قبل انتهاء تاريخ صلاحيته، وهو نادرا ما يحدث، ولكن يمكن أن يحدث عند توافر أحد هذه العوامل: انكسار خرطوشة الأنسولين، أو تعرض الأنسولين لدرجة حرارة أعلى من 30 درجة مئوية، أو وضع الأنسولين بالخطأ في الفريزر. لكن في كل الأحوال إذا شعرت أن الأنسولين لا يعمل كما ينبغي، فحاول التبديل إلى خرطوشة أو قلم جديد للتحقق من ذلك. كيف يمكنك معرفة ما إذا كان الأنسولين تالفا؟ هناك طريقتان يمكنك من خلالهما معرفة ما إذا كان الأنسولين قد تعرض للتلف أم لا. الطريقة الأولى هي الفحص البصري. إذا كان الأنسولين الصافي أو النقي الخاص بك يبدو عكرا أو مشوها بأي شكل من الأشكال فلا تستخدمه، أو إذا كان يحتوي على كتل أو ما يشبه بالخيوط الصغيرة بداخله. وعلى العكس من ذلك، إذا كان الأنسولين العكر الخاص بك أصبح صافي وغير عكر، فربما يكون من غير الآمن استخدامه. الطريقة الثانية لمعرفة الأنسولين أنه لا يعمل بشكل صحيح. وكيف نعرف ذلك؟ عند ارتفاع نسبة السكر في الدم بطريقة غير مبررة. إزاي نخزن الأنسولين؟ التخزين المناسب للأنسولين مهم لضمان بقاء الأنسولين فعال. تجنب تعريض الأنسولين لدرجات الحرارة الشديدة، فالأنسولين هو بروتين، وهذا يجعله عرضة للتحلل عندما يتعرض لدرجات حرارة شديدة أو درجات من البرودة الشديدة. بالإضافة إلى ذلك، احتفظ بالأنسولين بعيدا عن أشعة الشمس المباشرة، لأن هذا يمكن أن يتسبب أيضا في تلف الأنسولين. يمكن تخزين الأنسولين غير المستخدم في الثلاجة عند درجة حرارة من 2 إلى درجة مئوية إلى 8 درجات درجة مئوية، وفي مسافة آمنة بعيدا عن الجزء الخلفي والأعلى للثلاجة، حيث قد يتسبب ذلك في التبريد الزائد. عادة ما يكون رف الزبدة أو درج الخضار جيدين لتخزين الأنسولين. هناك دراسة حديثة كانت في 2021 أثبتت أنه عند ترك الأنسولين في درجة حرارة من 25 إلى 37 درجة مئوية ل4 أسابيع ترك نفس الأثر عند تركه من 2 إلى 8 درجات مئوية حتى الفتح. يمكن تخزين أي خراطيش أو أقلام أنسولين مفتوحة خارج الثلاجة في درجة حرارة تصل إلى 30 درجة مئوية.
ويعود سبب تخزين الأنسولين المفتوح في درجة حرارة الغرفة إلى أن الأنسولين البارد يمكن أن ينتج حقنة مؤلمة بدرجة أكبر. طبعا في اقتراحات تم ذكرها في فيديوهات سابقة لحفظ الأنسولين خارج الثلاجة بأمان، أنصحكم بمشاهدتها. متى يجب التخلص من القلم أو خرطوشة الأنسولين المفتوحة؟ يمكن أن تدوم العديد من أقلام الأنسولين خارج الثلاجة لمدة تتراوح من 7 إلى 28 يوم، وفي بعض الحالات أكثر من ذلك. هبقى أكتب لكم في الوصف بعض التوصيات المحددة لتخزين الأنسولين التي يمكن اتباعها كما هو الحال دائما حسب كل نوع، ودائما تحقق من الإرشادات الموجودة داخل علبة الأنسولين للحصول على إرشادات محددة لكل نوع. وياريت تكتبوا لنا في التعليقات بعض الاقتراحات اللي تحبوا نتكلم فيها بخصوص متابعة مرض السكر. وفي النهاية طالما وصلتوا معانا لنهاية الفيديو فأكيد الموضوع ده كان مهم بالنسبة لكم، ومع ذلك ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان تتابعوا معانا كل جديد. يا ريت تبقوا تكتبوا لنا في التعليقات لو في أي مشكلة أو في حاجة مش واضحة ممكن أقدر أوضحها، وهكون سعيد جدا بالتواصل معكم. قناة اتعلم مع وائل مهران، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.